لا اله الا الله. شو عم تعملوا انتوا هون؟ ما عم بعمل له شيء. ايش ما عم بعمل له شيء؟ انا الف باشا، هذا المراجل ما عم بسألكم شو عم تعملوا هون؟ والله صيفين على الدور مثل ما لك شايف، بدنا نستلم ال iPhone 13 ال X Plus الاصلي. انتوا ما بتعرفوا انه هلا وقت الحظر؟ تفضلوا معي. وين؟ تفضل معك. تفضلوا معي. مرحبا، انت شو عم تعمل هون؟ حبيبتي قالت لي بدها تشوف حدا تاني، لهيك قلعت لها عيونها التنتين مشان ما تشوف حدا ابدا. قلع عيونها يا اخوي. كرمال محمد لازم نطلع من هون يا اخوي. وين بدنا نروح؟ وين؟ ما بعرف. هي انت ليش هون؟ ضربت استاذي كف لانه طالعني من المحاضرة. اذا كف شغلته بسيطة. عطوا الغرعنج. واضطريت ادفنه بالحمامات. يا اخوي دفنه بالحمام اخوي. شو هالقرف هاد؟ ما اقتنعت انت عم تدفنه؟ وانت ليش هون؟ خاتيتي وزنات مايو دا. ايش عم تحكي اخوي؟ شوي افهم عليك. بشولفا restaurant زكزان منطي نوتانتو الكابوش فزاليا ختل سينايوفو. ايفا. لك ايفا غيو ايوه الله لا يجيبه. افصارا اما باش في بابا. الكل حكى ليش هو هون الا انت. هات لشوف سمعنا. ها؟ شو كني ما بحكي؟ اخرس. مش اخرس، ما عم بحكي ولا كلمة والمصحف ساكت. انت هو اخرس ما بحكي. عجب. أنا بحكي وقت اللي بدي أحكي، وقت اللي ما بدي أحكي ما بحكي. أنت شو عم تعمل هون؟ وانت شو عم تعمل هون؟ مخالفة حظر. دبريوترا. هات. وانتو شو عم تعملوا هون؟ يا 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 معلم، نحن جماعة ما بنحب الكذب يا اخوي. نحن جماعة دخلنا لهون على السجن مخالفة قتل. مخالفة قتل؟ ايه قتل من الدرجة الثالثة، جريمة قتل من الدرجة الثالثة للثامنة والتاسعة كمان. كأنه درجات كتيرة. لاني معنا دكتوراه في القتل. معي شهادة قاتل مأجور دولية ومصدق. وانا مصدقك اخوي يا بعارف. احكي لهم شو قتلت الزلمة، احكي لهم. قتلته بشاكوكتي، دائما بشيل معي شاكوكتي. رحت لعنده على البيت، الباب كان مسكر وبلشت اكسره بالشاكوك. وتنوقت لجوا، لقيته متخبي مثل الجرتوم. قلت له جاك بعرف. اخوي بعرف المراجع. ومسكت له حنكه وشقيت له تمه ودحشت ايدي في احشائه. انسحب اللوز واكلهم. يا ويلي شو مجرمين. بس حطيت لهم عصرة ليمون وشوية بهارات. لوز بالبهارات، wow. ايه نعم، اكلتي المفضلة. انا الملوخية والله يا اخوي بحبها. بس الحكي وين صار؟ حدود خور فكان. قبل بساعة من خور فكان، قفل المدرسة. عند المطاهر وضاح. المدرسة بعيدة نص ساعة عن خور فكان. حسب الزحمة لك اخي. ايه طبيعي، ممكن يتأخر الواحد. واضطرينا ننزل قبل خور فكان مشان نقتل الثلاثة كمان. كمان ثلاث قتلة؟ شلون قتلتوهم؟ اصبعتي هي. اصبعتك؟ اصبعتين شكيتها بصدره، شقيتها نصين، وبعدين فتحت له بطنه. هدي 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 خوي، هدي خوي، لا تبهدلني استر. ومديت ايدي وسحبنا الامعاء، سحبنا الامعاء، السندوانات يعني، والكل شيء. سوق خويي، شو هيك؟ مسوك ولعبنا فيه الحبل. يلا كملنا القصة، كملنا القصة. كان جثة بالأرض، لا من تمه ولا من كمه. بعدين وقفوا صار يترجانا وقال خويي أبا شعبان أبا عارف كرمال محمد. لا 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 شو هاي؟ لا لا، الله يلطف. لحظة لحظة لحظة، كأنه قلت إنه كان ميت. سنان سيكالة. كنا أكلنا